دابا السلام عليكم شباب. دابا نشوفوا ليكزيرسيس 4. ليكزيرسيس 4 حتى هو عندنا فيه ثلاثه ديال لي موتور. الموتور الاولاني عندنا ديماراج ديال ايطوال تريونغل، والموتور الثاني عندنا ديماراج ديريكت، والموتور الثالث عندنا ديماراج ديريكت. وكيف ما شفنا ديماراج ايطوال تريونغل قلنا كنديروا لو ديماراج ايطوال تريونغل على قبل نغيدويو لو كورون دو ديماراج، يعني من بين لي زافونتاج ديال ديماراج ايطوال تريونغل كيكون عندنا لو كورون دو ديماراج اي ريدوي بارابور او ديماراج ديريكت. كيكون عنده واحد عنده ان فيبل كومبليكاسيون ديال لي زاباراي، يعني لي زاباراي ما كيطلبوش ليا شي حاجه اللي هي كومبليكي، يعني لي زاباراي ديالو كيكونوا سامبل. من بين لي زانكونفينيون ديالو اللي كيكونوا عندنا في ديماراج ايطوال تريونغل هو ان لو كوبل ديال ديماراج، لو كوبل دو ديماراج كيكون عندنا واحد لو كوبل صغير بارابور او ديماراج ديريكت، وكتكون عندنا واحد لا كوبور من هذاك لو باساج الايطوال للتريونغل. باغ كونطخ لو ديماراج ديريكت كيكون كيف ما قلنا سامبل، سي ان ديماراج سامبل في لو كوتي ديال لي زاباراي ديالو. عنده واحد لو كوبل دو ديماراج كي تري امبورطون، عنده لو طون دو ديماراج كيكون عنده كورت، مي باغ كونطخ لو ديماراج ايطوال تريونغل لو طون ديال ديماراج كيكون شويه معطل، لانه كيدوز لينا الموتور ديالي من ديماراج ايطوال في الاول عاده كيتحول ليا لتريونغل. بالنسبه لي زانكونفينيون ديال ديماراج ديريكت هو لو كورون دو ديماراج كيكون كبير، وهذاك الشيء علاش هاد ديماراج ديريكت كنديروه الماطر اللي لا بويسونس ديالهم صغيره، ما كنديروش في لا بويسونس اللي هي كبيره. والديماراج ديريكت كيكون عندنا واحد الديماراج اللي هو بريطال، يعني غير كان اليمونطي لو موتور ديالي اوتوماتيكمون كيديماري، يعني بحال اللي كنقولوا كيديماري على غفله، شي حاجه كديماري لنا على غفله من هي لو ديماراج ديريكت. الشيما دو بويسونس ديال كل ديماراج هي هادي. عندنا الموتور الاولاني كيديماري ليا في الاول، ها غيديماري ليا كا ام 1 مع الكا ام 2، يعني غيديماري لنا الكونتاكت دو لين باش اليمونتي ليا الموتور، وهاد كا ام 2 باش يعطيني يدير ليا لو كوبلاج او نيطوال. ابري غادي يسكت هاد الكا ام 2 وغادي يبقى خدام ليا الكا ام 1، مي غادي يخدم معاه هاد الكا ام 3 باش يدير ليا لو كوبلاج ديالي اون تريونغل. وقلنا لي موتور باش يمكن ليا ندير لهم هاد لي ديماراج ايطوال تريونغل خاص لو كوبلاج ديالهم مع لو ريزو يكون دائما اون تريونغل. لو ديماراج ديريكت كيف ما شفنا في لي زيكزيرسيس اللي قبل، فدائما كاين عندنا لاباراي دو بروتيكسيون اللي هي هنايا عندنا سيكسيونور، وعندنا لاباراي دو كونيكسيون اللي ما بين الريزو والموتور ديالي، وعندنا ان اوتر اباراي دو بروتيكسيون اللي كتعبر ليا لا طومبيراتور ديال الموتور اللي هي لو رولي تيرميك. بون نجيو نشوفوا لا بارتي دو كوموند اشنو عندنا فيها. لا بارتي دو كوموند قال لك ان اكسيون سور لو بوطون بوسوار مارش، يعني اون فوا كنكليكي على لو بوطون بوسوار مارش كيخدم ليا لو موتور ام 1، كيخدم ليا اون مود ايطوال تريونغل. من بعد واحد شي شويه غادي يخدم ليا لو موتور ام 2، يعني هنا عندي ان طومبوريزاتور، سوا ندير الاون ديلي ولا الاوف ديلي، مي انا دائما في المارش كنفضل انك دير الاون ديلي باش يبقى خدام. انا كنهضر على خدمتي، انا كنفضل انك دير الاون ديلي باش يبقى خدام، وفي لاغي من الاحسن دير الاوف ديلي، كتجيني بحال ما هكايا كتجي سامبل في الخدمه ديالها، ما كتكون شويه كومبليكي. كيبقى خدام عندي الموتور ام 1 و ام 2 حتى كنلحق لواحد الفان كورس الاولاني. اون فوا كنلحق لهداك الفان كورس اف سي 1 غادي ناكسيونيه، غادي يخدم ليا لو موتور ام 3 او ديماراج ديريكت. غادي يبقاو خدامين عندي لي موتور بثلاثه حتى ناكسيوني الفان كورس 2. الفان كورس 2 غادي يوقف ليا لو موتور ام 3، مي غادي يبقى خدام عندي الام 1 والام 2. اون فوا ناكسيوني لو بوطون اغي اتي غادي يسكت ليا الموتور ام 1، وموراه بواحد شويه غادي يسكت ليا عاد يسكت الموتور ام 2. نجيو نشوفوا الشيما ديالنا اشنو قالوا لينا. اول حاجه اناكسيون سور لو بوطون مارش هو هذا، نمشي لهاد هنايا باش يبانوا لي ليزون. دائما لو سيركوي دو سينياليزاسيون فاش كيبينوا ليا امتى خدام الموتور وامتى ساكت وامتى عندي الديفو، كيبقى البرانسيپ ديال لو سيركوي دو سينياليزاسيون نفسه ما كيتبدلش. كنشوف لو كونتاكت اللي كيتحكم ليا في كل موتور، وهو اللي كندير واحد كونتاكت اوفير منه
اونسيغي مع لا لامب وواحد كونتاكت فيرمي اونسيغي مع لا لامب. مي هنا ملي كنبغي ناخذهم راه كناخذهم ديريكتومون من لاليمونطاسيون ديالي، ما غاديش ناخذهم من هنايا من مورا لي غولي تيرميك، حيت الا خديتهم من هنايا من غولي تيرميك اين فوا يوقع عندي واحد لو ديفو تيرميك غادي يتحل لو سيركوي ديالي، وديك الساعه لي لامب ديالي ما يبقاش يبان ليا راه كاين واحد ديفو، كلشي غادي يطفى. يعني دائما كناخذهم من الريزو ديالي، لا سينياليزاسيون كتخاد دائما من الريزو ديالي. نجي لهنايا قالك اناكسيون سور لو بوطون بوسوار ام 1، اشنو غادي يوقع؟ غادي يخدم ليا كا ام 1 وغادي يخدم معاه اون ميم طون واحد لو طومبوريزاتور. هاد كا ام 1 راه حتى هو طومبوريزاتور، حيت هو اللي غادي يخدم ليا الايطوال تريونغل. غيخدم في الاول كا ام 1 وغادي يخدم معاه الكا ام 2. الكا ام 1 سي لو كونتاكت دو لا لين، والكا ام 2 هو اللي غادي يدير ليا لو كوبلاج ايطوال. ومن بعد غادي يبدا يكونتي ليا هاد الكا ام 1، غادي يحل ليا هاد لو كونتاكت ديالو اللي هو طومبوريزاتور وغيسد هذا. مني غادي يحل هذا ويسد هذا يعني غادي يحل ليا هاد كا ام 2 وغادي يسد هذا باش غادي يولي خدام ليا اون تريونغل. ديك الساعه اشنو غادي يوقع عندي؟ قال لك من موراه ما يخدم ليا ايطوال تريونغل موراه بواحد شويه غادي يخدم ليا الموتور الثاني. يعني اين فوا غادي يخدم ليا يتحول ليا لتريونغل اوتوماتيكمون غادي يكون عندي واحد لاكسيون ديال الطومبوريزاتور اللي غادي يبدا يحسب. هاد لو طومبوريزاتور غادي يبدا يكونتي ليا. اين فوا غادي يبدا يكونتي ليا هاد لو طومبوريزاتور اللي هو الاون ديلي غادي يسد ليا هاد لو كونتاكت ديالو. وإن فوا غادي يسد هاد لو كونتاكت ديالو غادي تاليمونطا هاد لابوبين وغادي تسد ليا المانتيان ديالها. ولكن اون ميم طون راه مني انا اكسيونيت لو بوطون بوسوار راه اكسيونيت معاه حتى الطومبوريزاتور الاوف ديلي اللي غادي يسد ليا حتى هاد الكونتاكت ديالو. ديك الساعه اشنو ولا عندي؟ ولا عندي الموتور ام 1 خدام والموتور ام 2 خدام. واشنو قالوا لي في الشيما ديالي؟ قال لي ان فوا نوصل لفان كورس اف 1 غادي يخدم لي الموتور الثالث، وان فوا نوصل اف 2 يطفى. يعني هاد لي دو فان كورس بجوجهم متحكمين فاش في الموتور الثالث. الى ها الفان كورس اف 1 هو هذا نورك عليه شنو غادي يوقع؟ غادي يدوز ليا لو كورو من هنايا وغادي يخدم ليا الموتور الثالث اللي كيتحكم فيه كا ام 5. ان فوا غادي يخدم ليا الموتور الثالث الحق الفان كورس الثاني، حيت الفان كورس لو رول ديالو بحال البوطون بوسوار كان كليكي عليه الا كان محلول كيتسد كان مسدود كيتحل كنحيد ايدي كيرجع للبوزيسيون انيسيال ديالو. غادي نعاود نلحق الفان كورس الثاني ضرب الفان كورس الثاني غادي يطفى ليا هاد كا ام 3 غادي يطفى ليا هاد الموتور 3. الوغ ها الموتور 3 طفى اشنو عندي؟ قال لك اناكسيون سيغ لو بوطون اغي يسكت لي الموتور الاولاني ومن بعد بواحد شويه يسكت لي الموتور الثاني. يعني هنا اين فوا غادي نورك على هاد لاغي غادي يسكت لي هاد لو سيستيم كله. ولكن هذا غادي يتحل ديال طومبوريزاتور ديال اون ديلي مي الاوف ديلي غادي يبقى مسدود. يعني غادي يبقى يدير لي لو كورون الموتور الثالث من هنا. من بعد غادي تقطع الضوء على طومبوريزاتور ديال الاوف ديلي غادي يبدا يكونطي وعاد غادي يحل لي هاد لو كونتاكت وديك الساعه غادي تقطع لي لو كورون كله ديال الموتور الثالث وغادي يوقفوا لي موتور ديالي وغادي نشوفوها دابا ديريكت في سيميلاسيون مع لي موتور. ها هي لاكسيون سور لو بوطون مارش. الموتور الاولاني خدام ها هو خدم لي اون ايطوال عاد تحول لي الاون تريونغل سمعتوا الصوت تبدل. بدا دابا هاد لو طومبوريزاتور تاكسيونا وبدا كيحسب ها هو خدم لي الموتور الثاني. من بعد شنو قالوا لي؟ اناكسيون سيغ هاد لو فان كورس غادي يخدم ليا لو موتور ام 3 والحق الفان كورس الثاني غادي يسكت ليا ام 3. ولكن ان فوا نكليكي على لو بوطون اغي يسكت الموتور الاولاني ويبقى الثاني خدام موراه بواحد شويه غادي تحل ليا دابا هاد لو كونتاكت وغادي يسكت ليا حتى الام 3. ولي سينياليزاسيون راه كيف ما هضرت عليهم في كل اكزرسيس كيبقاو لي ميم ما كاين عندنا حتى شي شونجمون. حتى لهنايا ليكزرسيس 4 راه كملناه.